حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة الكاملة آتنا محمد الوسيلة الفضيلة ودرجة الرفيع وسنة من محمود الذي يرتضى وذكر شفاعة إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله